الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا ويخشون ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا. الله ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. ولا
को कम करें, बेस ज़्यादा करें।
शाने सहाबा नाराए तकबीर
المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وبشر ولا ودع أذاهم وتوكل على
ودع